مرحبا سي نور الدين وجمال، comédiens طنجاويان. كان عندكم لقاء هنا في تطوان، الموضوع ديالو زمان شياشه. بغينا نعرفوا الفكرة ديالو منين جات. واش بالنسبة للعرض الفكاهي زمان شيشة هو مجموعة افكار ماشي فكرة واحده، يعني جات بطبيعة الحال جمال نور الدين ديما على طول الايام كيهيئوا سكيتشات، يعني على طول الايام. فملي كيتوجد واحد المجموعة ديال السكيتشات وكتصب في الحاجة اللي كنعيشوها في هذه الوقيته هذه، كنحاول نربطوا مع بعضياتهم ونركبوا عنوان ونوجدوها. الحضور ديالكم كان وازن في تطوان وعلى غرار كان في طنجه وعدد من المدن ديال المملكة. شنو المدن الاخرى اللي باقي عوالين انكم تعملوا فيها هذا العرض في الايام اللاحقة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اول واجب علينا ان نشكر الشمال على الالتفاته اللي فكرت في جمال الدين. الجولة قبل ما نهضروا على الجولة في مدينة تطوان، الحمد لله هنا الاقبال على الحضور الكريم وكان رائع جدا جدا. المدن اللي ماجي ان شاء الله كاينه الشاوان، كاينه قصر كبير، وكاينه ان شاء الله يا ربي مسرح محمد الخامس، وكاين كذلك مدينة الدار البيضاء، وكاين حتى اسفي. وانتظرونا بالعرض ان شاء الله اللي نتمنى انه يكون في المستوى ان شاء الله. حليتوا اليوم على مهرجان تطوان في دورته العشرين، كيف جاكم الاستقبال اللي خصصوا الناس ديال تطوان والمعجبين ديالكم في السينما؟ الاستقبال هذا ماشي غريب على مدينة تطوان، العلاقة ديالو مع الثنائي اللي كنحسوا يعني صراحة انه كيبغينا من قلب قلبه، وكيف ما حنا كنبغيوهم وكنتمناو دائما نكونوا عند حسن ظنهم ولا ريحه الشمال. غير الاشارة فقط على ان الثنائي جمال الدين يتواجدون بمدينة تطوان بكثافة، لان الجمهور ديال تطوان كيبغينا والله يخليهم لنا دائما. تبارك الله عليكم وشكرا للشمال الان دائما.